أهلا بيكو على Tell Me How. معاكو كريم جميل and this is part 4 video for the June 2018 exam for the Cambridge Physics O-Level. كنا وقفنا في الفيديو اللي فات عند question 27 which says the diagram shows an alarm system. ده alarm system والalarm بتاعك هو البيل اللي موجود هنا. ده البيل ده مش شغال لان هنا في open circuit زي ما انتم شايفين. الكارنت ما بينطش في الهواء، لازم يكون في واير او لازم الارمتشر ده الدرع armature معناها الدرع يلمس the other side عشان يبقى انا عندي closed circuit والالكترونز تبدا تتحرك وتشغل لي البيل ده. فهو بيسألك هنا what happens when the battery P is disconnected. البطارية دي طول ما هي شغالة بتودي current للواير ده، والواير ده is a coil and this coil generates an electromagnet. electromagnet بيعمل ايه؟ بيسحب الحديد بيمسكه فيها. فالايرون كور هنا ده ممسوك بسبب وجود الالكترومagnet، بسبب وجود الكارنت that is flowing through this coil. اول ما الباتري دي بتكون disconnected الالكترومagnet بيفصل، ما بيبقاش فيه ماجنت، فطبيعي جدا الايرون كور ده بسبب الجرافيتيشنال فورس لتحت هتنزل وهتخبط الايرون ارمتشر ده. الايرون ارمتشر ده لما يتخبط هيبدا برضو ينزل لتحت هو كمان، لان هنا في بيفت هيسوينج لتحت، هيقفل السيركت بتاعتي والبيل هيشتغل. فهو بيسألك what happens when the battery P is disconnected. زي ما قلنا iron will fall ring will start ringing. It will fall and the bell will ring. So the answer is A. Next question number 28 بيقول an electric current is in a wire that is moving into the page. Which diagram shows the shape and the direction of the line of the magnetic field around the wire. فانتوا زي ما انتوا شايفين هنا الواير ده علامة الاكس معناها ان الواير ده داخل جوه البيج، ونفس الكلام هنا جوه البيج، ونفس الكلام جوه هنا البيج، ونفس الكلام هنا كمان جوه البيج. بيسألك بقى direction of the magnetic field هيكون عامل ازاي. احنا عارفين بالرايت هاند رول ان direction of the magnetic field هيعمل circles around this page. على حسب اتجاه الكرنت ده is it input or output هيكون اتجاه المagnetic field clockwise or anti-clockwise direction. انا عندي two choices زي بعض and another two choices زي بعض. هنا into the page current into the page برضو current into the page كلهم into the page. في اتنين اتجاههم كده، فلو بصيت على الاجابه A و C الاتنين ايدنتيكال لبعض، واجابات B و D الاتنين ايدنتيكال لبعض. طيب عشان نحل حاجه زي كده لازم نبص على الرايت هاند. الرايت هاند رول بستخدم فيها ايدي اليمين، بحط ايدي في اتجاه الكرنت. لو الواير بتاعي طالع بره البيج فايدي بتلف فين؟ بتلف في الاتجاه ده، والاتجاه ده انتي كلوك وايز. انما في الحاله هنا في السؤال ده بيقول لك ان الكرنت از موفينج انتو ذا بيج، فده انتو ذا بيج، والكرنت هيبدا يلف الناحيه التانية which is in the anti-clockwise direction. فالانسر عندي هنا في اتنين anti-clockwise A و C، ولكن الانسر الموجودة في المارك سكيم هي C. لو انت جاوبتها A برضه هيحسبوها لك صح لان دي غلطة من عندهم هم. Next question number 29 بيقول a copper wire X has resistance R. Another copper wire Y عنده resistance تانية. And this resistance التانية وجودها بسبب وجود ان انا عندي different lengths، ان الواير Y has a length 2L twice as long as the first wire, but the cross section is half the cross section of the wire number X. فبيقول لك what is the resistance of the wire Y if the resistance on X is R. طيب احنا عارفين ان resistivity او resistance بتاعت اي واير بتعتمد على resistivity بتاعت الماتيريال which is the type of the material dependent، وتاني حاجة بتعتمد عليها هي length of the wire and the area. الاتنين معمولين من نفس الماتيريال، فالرو في الحالتين هنا بتاعت resistance بتاعت X و resistance بتاعت Y ليهم نفس الرو، ولكن Y اللينث بتاعه مرتين قد X، فأنا عندي اللينث هيبقى 2L، والاريا is smaller فأنا عندي هنا الاريا is A over 2. فلو جينا هنا لما بيكون حاجة عندي في الدينومينيتور وتحت كمان الدينومينيتور، فعندي هنا اللي تحت خالص ده بيطلع لفوق، فأكن بالظبط عندي 4 مضروبة في رو L over A. ال2 طلعت لفوق خالص اتضربت في الاتنين فبقى عندي 4. This is basic math that you have to know. لو أنا عندي حاجة في الدينومينيتور بتاع الدينومينيتور اللي تحت خالص ده بيطلع لفوق خالص. فأنا عندي هنا الانسر 4 رو L over A، والرو L over A هي كانت ال RX اللي هي الريزستنس بتاعت الواير الاولاني، فالانسر بتاعتي هتكون دي.
فالواير نمبر Y او named Y هيكون عنده resistance 4 times bigger than that of X. ده بسبب ان انا عندي longer wire وفي نفس الوقت ان الاريا اصغر فبيصعب الموشن بتاعه الالكترونز. كل ما الاريا تكون اوسع كل ما الالكترونز تكون اسهل في الحركه. and the resistance معناها ان انا بريزست الموشن بتاعه الايونز اللي ماشيه جوه. وفي نفس الوقت لما ازود اللينث بتاع الواير ده برضو بيزود الريزيستنس، لان كل ما الواير يطول كل ما يبقى عندي more resistance للموشن along the way of the motion inside the wire. عشان كده لو انا عايز اقلل resistance هستخدم وايرز او اسلاك طولها اقل مش طولها طويل عشان اقلل resistance losses. فالانسر عندي هتكون دي. Question number 30 بيقول in the circuit shown the temperature of the room and the amount of light affect the current. فبيقول لك under which conditions is the current in the circuit largest. انا عندي حاجه اسمها thermistor وعندي حاجه اسمها LDR which is the light dependent resistor او بنسميه photoresistor. اللايت ديبندنت ريزيستور ده بيقلل الريزيستنس بتاعته لما بيجي له برايت لايت عليه. فلما البرايت لايت يجي عليه الريزيستنس بتقل فالكرنت اللي ماشي بيكون اكتر. الثرمستر نفس الكلام بس الثرمستر مش بيحس باللايت، الثرمستر بيحس بالتمبرتشر. كل ما الهيت تمبرتشر تزيد كل ما الثرمستر ده التمبرتشر عليه الريزيستنس اللي عليه بتقل فالكرنت برضو بيزيد. وهو ده الشكل اللي بيشتغل بيه الثرمستر والال دي ار، بان هم يقللوا الريزيستنس لما اللايت او التمبرتشر بتزيد عليهم. فبيقول لك امتى بيكون الكرنت ذا لارجست؟ هتكون الاجابه طبعا A، لان التمبرتشر لما تكون هاي الريزيستنس بتكون قليله فالكرنت بيزيد. ونفس الكلام في ال دي ار لما اللايت يكون اكتر كل ما ال دي ار ريزيستنس بتقل فالكرنت برضو بيزيد. فالحاله دي هتكون الانسر A. Question number 31 بيقول an electrical appliance is plugged into a socket in the wall. The plug contains a fuse. What is the main purpose of that fuse? طيب الفيوز ده بيعمل ايه يا جماعه؟ الفيوز ده بيكون متوصل لللايف واير بتاع السوكت بتاعي لما انا اوصله لاي ابلاينس عندي. ابلاينس يعني ايه؟ ابلاينس يعني مثلا اي حاجه بتشغلها بالكهرباء زي التكييف زي البوتاجاز، لو بوتاجاز كهرباء طبعا، زي الديش واشر الكاتل، اي حاجه. هي دي الابلاينسز اللي انت بتستخدمها عندك في البيت. كل ابلاينس او معظم الابلاينس بيكون عندهم حاجه اسمها الفيوز، وبالذات في الحاجات الغاليه زي التكييف والثلاجه والكلام ده كله. الفيوز ده وجوده ايه؟ اهميته في انها الفيوز ده لو الكرنت اللي ماشي عالي جدا لدرجه ان هو ممكن يعمل هيت افكت عالي جدا ان هو يحرق الجهاز بتاعك، فالفيوز بيبدا هو اللي يسيح بدل ما الجهاز نفسه هو اللي يتحرق بسبب الاوفر هيتنج ده. فكل اللي بيعمله الفيوز ان هو بيبروتكت ذا وايرنج فروم اوفر هيتنج، لان لو الكرنت زاد الفيوز لما الكرنت بيزيد فيه فالهيت بتاعته بتزيد فبيحصل ان هو بيسيح. فلما يسيح الكرنت طبعا ما بيقدرش يمشي في الهواء فبيحصل حاجه اسمها عندي اوبن سيركت. فالاوبن سيركت دي بتمنع الكرنت ان هو يروح للتكييف، وتبدا انت تعرف ان في مشكله. اول حاجه تعملها ان انت تحل المشكله اللي موجوده دي اللي سببت الاوفر كرنت اللي ماشي اللي بالتالي سبب الاوفر هيتنج، and then you change the fuse، بتجيب فيوز جديد وتحطه حمايه للتكييف بتاعك او الابلاينس الغاليه اللي انت بتستخدمها. فالانسر هنا هتكون directly D. Next question number 32 بيقول a horizontal beam of electrons passes between two poles of a magnet. فانا عندي ماجنت هنا النورث والساوث بول، فده اتجاه المagnetic field B بيكون اتجاهه من النورث للساوث. In which direction is the beam of electrons اللي ماشي هنا ده بيكون deflected؟ طبعا انا لو عندي beam of charges electrons او protons او اي حاجه بيحصل لهم deflection، واتجاه الديفلكشن ده بنعرفه برضو باستخدام حاجه اسمها الرايت هاند رول. فانا عندي هنا الالكترون ماشي في الاتجاه ده، فبحط اتجاه ايدي هو اتجاه الالكترونز وببدا الف ايدي مع اتجاه المagnetic فيلد زي ما هنشوف دلوقتي. في الحاله دي الالكترون ماشي في الاتجاه ناحيه اليمين، فانا عشان اعرف استخدم الرايت هاند رول ازاي بحط ايدي او البالم بتاع ايدي كلها في اتجاه الموشن بتاعت التشارجز دي either they are ions or positive protons for example. فالالكترونز ماشيه عندي في الاتجاه ده. طيب انا ممكن احط ايدي في الاتجاه ده، ممكن احط ايدي بالشكل ده برضو في الاتجاه ده، وممكن احط ايدي بالشكل ده برضو في الاتجاه ده. هخلي البالم بتاعي facing which direction على حسب المagnetic field بتاعي. المagnetic field بتاعي from north to south من فوق لتحت زي ما موجود عندك في الرسمه. ففي north to south المagnetic فيلد اتجاهه الناحيه دي، هخلي البالم اوف ماي هاند في اتجاه المagnetic فيلد اللي هو الناحيه دي. وساعتها
using my thumb هو ده اتجاه الفورس اللي على الالكترون which is into the page. بس خلي بالك in this question الالكترون هنا is a negative charge، وفي النيجاتيف charges كل حاجه بتتعكس، فالالكترون ماشي في الاتجاه ده، المagnetic field في الاتجاه ده، فالتشارج هيبقى عليه فورس لتحت. ده لو كان positive charge، ولكن في الحاله دي انا عندي negative charge which is electron، فاي حاجه هتطلع لي لازم اعكسها على طول، فالالكترون ده عشان هو negatively charge هيبقى معكوس، في الحاله بتاعته الفورس هتكون لفوق. in this case الانسر بتاعتي هتكون out of the page B. Question number 33 says which graph shows the voltage output V against the time T in an AC generator. ال AC generator يا جماعة هو ال alternating current generator اللي بيجي من السد العالي، واللي هي بنوصله للسوكتس اللي موجودة في البيوت اللي موجودة على الحيطان. الكرنت اللي بيطلع من ال AC generator بيكون alternating current positive and negative مع التايم، فبيكون عنده ويف كده positive negative positive negative. مش شرط يكون circular wave كده بالمنظر ده، وممكن تكون مربعات، بس لازم يكون فيها positive ولازم يكون فيها negative. هنا ده it's a direct current، ده بيطلع من البطارية، ده positive بس، ده ما بيجيلناش، ده positive بس وبرده في حتة ما فيهوش negative. فالانسر بتاعتها هتكون هي دي، لازم يكون في both positive ولازم يكون في negative، ولازم يكون ليه shape محدد، square wave او circular wave او اي شكل من الwaves. فالانسر بتاعتي هتكون دي. Question number 34 بيقول a loudspeaker and a microphone are placed in front of a wall. ده الوال وده اللاود سبيكر وده الميكروفون. طبعا اللاود سبيكر هيطلع ساوند، الساوند ده هيتسمع من الميكروفون، وبعد كده الساوند هيحصل له ريفلكشن وهيرجع تاني بعد وقت صغير جدا احنا ممكن ما نحسش بيه، بس الميكروفون ممكن يحس بيه، هيحس بالساوند اللي رجع له تاني. فالميكروفون هيسمع تو ساوندز، اول ساوند هو اللاود سبيكر ساوند، وتاني ساوند هو اللي جاي من الوال. فعندي تو سيجنالز. الميكروفون ده متوصل ل اوسيلوسكوب، فالاوسيلوسكوب ده بيطلع لي سيجنال الاولانيه مع لاود سبيكر، وبعد سام تايم بيطلع سيجنال تانية بسبب الايكو اللي راجع ده. طبعا زي ما انتم شايفين السيجنال الاولانيه كبيره والسيجنال التانية بتكون صغيره، لان الايكو بيكون صوته اوطى من الصوت الاوريجينال اللي طالع من اللاود سبيكر، وده بسبب اللوسز اللي بتحصل للساوند ويف لما بيخبط في الحيطه ويترد تاني. فهو بيقول لك هنا ان كل ديفيجن في الاوسيلوسكوب او في السكرين هنا represents 0.01 seconds. فانا عشان اعرف الوقت اللي انا خدته عشان اللايت او الساوند يطلع من هنا ويرجع لي تاني، لازم اعد عدد المربعات اللي هنا. لو عديناهم هنلاقيهم ان هم 8 ديفيجنز او 8 سكويرز، وكل ديفيجن زي ما هو بيقول في السؤال هنا 0.01 second. فالتوتال تايم بتاعي هيكون 8 times 0.01 which equals to 0.08 seconds. تمام. السؤال هنا بيقول لك ان السبيد اوف ساوند ان اير is 300 متر بير سكند، دي سرعه الصوت في الهواء، ودي طبعا لازم سبيد نكون احنا حافظينها او عارفينها بالتقريب كده. بيقول لك what is the distance between the loudspeaker and the wall. طيب انا عندي هنا التايم معروف، انا عارف التايم اللي خده عشان يروح ويرجع، فالتايم بتاعي 0.08 seconds، وعندي السبيد. فباستخدام الرول بتاعت السبيد بتساوي distance over time I can get the distance between the loudspeaker and the wall. بس هنا في تريكه صغيره جدا ناس كتير قوي ممكن ما تاخدش بالها منها، ان الديستنس هنا مضروبه في 2، لان انا عندي بيمشي على طول وبعد كده بيرجع تاني، فانا الديستنس عندي هنا 2D مش 1D. فالفيلوسيتي بتاعت الساوند بتساوي 2D divided by T، لان التايم اللي بياخده الميكروفون هو التايم اللي بياخده الصوت عشان يروح ويرجع تاني. فعشان احط التايم هنا ب 0.08 seconds لازم احط الديستنس فوق ب 2D رايح وراجع. فعشان احل السؤال ده انا هو عايز يعرف الديستنس كامل هي دي، هودي التي الناحيه الثانيه، فيبقى عندي 2D بتساوي VT and then I will put this 2 down here in the denominator، اوديها تحت او اقسم 2 الناحيتين، فالديستنس هتساوي VT over 2. الفيلوسيتي كانت ب 300 والتايم ب 0.08، وبعد كده هقسم الرقم ده على 2 لما اضربهم في بعض هيطلع لي الانسر في الاخر 12 مترز. فالانسر عندي هتكون B. Question number 35 بيقول the circuit diagram shows the variable resistor R. variable resistor ده بيعمل ايه يا جماعه؟ الفاريبل resistor ده بيفاري من اسمه الريزيستنس بتاعته، بتتحكم في الريزيستنس بتاعته في الفاريبل resistor. فهو بيقول لك it's connected in parallel هنا مع الريزستور الموجود عندي
هنا. فانا عندي 2 ريزيستورز كل واحده منهم كونكتد لفولت ميتر، الاولاني مسميه الفولت ميتر بتاعه V1 والتاني فولت ميتر V2. طبعا زي ما انتم شايفين هنا ان ده مفيش جنبه ريزيستور تاني ان بارلل ليه، ولكن دول مع بعض they are parallel. ممكن اجمع الاثنين دول مع بعض واسميهم ريزيستور واحد واسميه R equivalent which is the equivalent resistance of those two resistors مع بعض. الاثنين دول مع بعض الايكويفالنت بتاعهم in series مع الريزيستنس الاولاني. طيب لو انا زودت الريزيستنس بتاعت الريزيستور ده الايكويفالنت ريزيستنس هنا هيحصل فيها ايه؟ خلينا نشوف مثلا ندي اكزامبل. R1 مثلا انا هسمي ده R1 واسمي ده R2. لو انا قلت ان R1 2 ohms و R2 2 ohms برضه، عشان اعرف الايكويفالنت ريزيستنس احنا عارفين ان في الباراليل عشان نحسب التوتال او الايكويفالنت ريزيستنس بتقول 1 over R equivalent equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 لو انا عندي كذا ريزيستور تاني. في الحالة دي R1 ب2 و R2 ب2، فأنا بقى عندي half plus half which is 1 عشان أجيب ال R equivalent 1 over R equivalent equals to 1 over 1، فال R equivalent في الحالة دي هيكون 1 ohm. طيب هو هنا بيقول لك في السؤال ده إن ال resistance بتاعت ال variable resistor ده increases، زودناها. إيه اللي هيحصل لي reading بتاعت فولت ميتر 1 وفولت ميتر 2؟ طيب لو أنا مثلا خليت ال R دي which is R2 هنا خليناها 4 for example، فأنا هيبقى عندي 1 over 2 plus 1 over 4. 1 over 2 plus 1 over 4 بتساوي 3 over 4. بعد كده هنقلبهم هنخليها 4 over 3، فالانسر عندي هتكون 1.33. فال R equivalent بتاعت الاتنين دول مع بعض لما ال R2 واحدة منهم يعني تكبر، التوتال ريزيستنس بتاعتهم هما الاتنين برضو بتكون كبرت. فبالتالي الفولت ميتر ريدنج هنا هيكبر لان الفولتج بتساوي الكرنت في الريزيستنس، والكرنت هنا واحد لان هو ماشي هنا في السيركت دي ان المفروض هنا الكرنت ماشي كده in this clockwise direction عشان دول in series مع بعض، فالكرنت هنا اللي ماشي هنا لازم يكون هو اللي ماشي في الاثنين دول مع بعض. فالفولتج ريدنج هنا هو الكرنت في الريزيستنس، فلما التوتال ريزيستنس هنا تزيد الفولتج V2 برضو هتزيد. وايه اللي هيحصل في V1؟ بالتالي V1 لازم تقل لان التوتال ريدنج بتاع V1 بلس V2 لازم يساوي التوتال ريدنج بتاع الباتري نفسها. فلو الباتري دي مثلا 10 فولت وV1 5 يبقى لازم V2 تكون 5 لان التوتال V1 مع V2 لازم يساوي التوتال بتاع الباتري. طيب في الحالة دي انا زودت ال R هنا، فلما ال R هنا زادت التوتال ريزيستنس هنا كمان زادت، فV2 كلها زادت، فبدل ما كانت 5 مثلا خلينا نقول بقت 7. V1 لازم طبعا تكون 3 لان في الحاله دي 7 بلس 3 هيديك التوتال ريزيستنس which is 10. فلو الار زادت ال V2 هتزيد لكن V1 هتقل، ودي الانسر بتاعتنا هتكون B. سؤال صعب شويه ولكن هو عايز شويه تركيز وعايز شويه فهم للار equivalent بتزيد ولا بتقل لما ازود الريزيستنسز بتاعتي، فالانسر هتكون B. Next question number 36 بيقول thin aluminum foil is used in cooking. الالومنيوم فويل احنا بنستخدمه عشان نغطي بيه الاكل. بيقول لك the diagram shows a system used to control the thickness of the aluminum foil being made in a factory. بيحطوا الالومنيوم فويل كده عشان يظبطوا الثيكنس بتاعه. انت عارف دايما الالومنيوم فويل ليه ثيكنس معين عمرك ما بتلاقيه متغير. ازاي الفاكتوري بيطلعوا الالومنيوم فويل بنفس الثيكنس ده ما بيتغيرش عن اي الومنيوم فويل تاني؟ بيظبطوه ازاي؟ انا عندي رولرز هنا، الرولرز دي بتلف عشان تضغط على الالومنيوم فويل فبترفع الثيكنس بتاعه depending on the size that you want. طب ازاي بيظبطوها بالظبط عند الثيكنس ده؟ بيستخدموا راديو اكتيف سورس وراديو اكتيف ديتكتور. السورس ده بيطلع راديو اكتيف بارتكلز، الراديو اكتيف بارتكلز دي يا اما الفا يا اما بيتا يا اما جاما. الجاما ريز طبعا هما ذا ريز فدايما هيعدوا، فبالتالي مش هستفاد منهم حاجه لان هما كده كده بيعدوا. انا عايز حاجه لما تعدي ممكن يحصل لها ابزوربشن على حسب الثيكنس، كل ما الثيكنس يكبر كل ما عدد البارتكلز بتعدي تكون قليله، فبالتالي الديتكتور هيديتكت عدد من البارتكلز قليله او عدد من الراديو اكتيف سيجنالز قليله، فبالتالي هنقول ان الثيكنس ده كبير. لو الثيكنس رفيع عدد البارتكلز اللي هتعدي هيكون كبير، فبالتالي راديو اكتيف ديتكتور هيحس بعدد كبير، فساعتها هنبدا نقول للرولرز دول قللوا شويه السكويزنج بتاعكم. ف what is the most suitable radioactive source؟ هنا هيكون
البيتا بارتكلز طبعا، لان الجاما ريز كلها هتعدي مش هتتاثر بالثيكنس، سواء ثيكنس تخين او مش تخين الجاما ريز دايما هتعدي، فالديتكتور مش هيحس بالفرق لو الثيكنس تخين او صغير. طب لو استخدمنا الفا بارتكلز، الفا بارتكلز دول عباره عن هيليوم نيوكلياي، الهيليوم نيوكلياي ار بيج، فدايما هيخبطوا في السيرفيس ويحصل لهم ريفلكشن، فما استفدتش منهم حاجه برضه. ولكن الحاجه الوحيده اللي بتعتمد على الثيكنس هم البيتا بارتكلز. البيتا بارتكلز ار الكترونز وهي بتعدي لو الثيكنس كبير هيحصل لهم ابزوربشن، فعدد الديتكتد بيتا بارتكلز هيكون قليل. لو الثيكنس رفيع شويه منهم هيخشوا، شويه هيكونوا ابزورب، بس عدد الابزوربد بارتكلز هيكون اقل، فبالتالي الديتكتور هيحس ان عدد اقل، فيبدا يعرف ان الثيكنس اتغير. فالانسر بتاعتي هنا هتكون بيتا بارتكلز، ولازم نكون حافظين اللايف تايم بتاع كل نوع من البارتكلز. الهاف لايف تايم بتاع البيتا بارتكلز is 6 years، فالانسر بتاعتي هتكون B. Next question number 37 بيقول which of the alpha, beta and the gamma radiations are waves. احنا عارفين ان الجاما radiation is a wave، البيتا particle is a particle، حتى اسمها particle هي عبارة عن electron او positron، والالفا particle هي هيليوم نيوكلياي، فالإجابة عندك هي الجاما rays only. Next question number 30 بيقول a radioactive isotope of hydrogen has a lifetime of 12 years. الايسوتوب بتاع الهيدروجين اللايف تايم بتاعه 12 years. يعني ايه اللايف تايم 12 years؟ معناها ان عدد الاتومز اللي بتتبقى لك راديو اكتيف بيكونوا نصهم، ده الهاف لايف. يعني عشان مثلا لو انا عندي مليون هيليوم اتوم او مليون هيدروجين اتوم، بعد 12 سنه هلاقي نص مليون لسه راديو اكتيف، والنص مليون التاني هيكون ما بقاش راديو اكتيف. هو ده اسمه الهاف لايف تايم، التايم اللي انا باخده عشان half of the isotopes تكون تبطل راديو اكتيفيتي. فبيقول لك ان انا عندي a sample of 40 million atoms of this type of isotope. بيقول لك how many atoms هيكون موجوده بعد 24 years. انت عارف ان اللايف تايم بتاعك هو 12 years، ف half life time يعني بعد 12 years نص العدد اللي موجود هيكون راديو اكتيف. يبقى انا عندي هنا 24 year، فخلينا نشوف اول 12 year ايه اللي هيحصل فيهم. ما ينفعش تجاوب السؤال ده على طول، انت ممكن تقول دول 24 يعني 12 و12 فهتبقى نصين، فهتبقى نص ال 40 which is 20. الانسر لا يا جماعه، الهاف لايف تايم الواحد is 12، ف 40 بعد 12 سنه هيبقوا 20 مليون. طيب بعد 12 سنه التانيين هيبقوا نص ال 20 مش نص ال 40. نص ال 20 كام؟ هيكونوا 10 اللي متبقيين. بعد 12 سنه تانيين هيكونوا 5. لكن هنا هو بيسال هنا بعد 24 يعني 12 و12، فالانسر هتكون 10 مليون، فالانسر هتكون B. Next question number 39 بيقول how many nucleons are in one neutral atom of krypton isotope، وحطيت لك 2 numbers. في number مكتوب تحت 36 وده number of protons، وده عادة بيكون قد عدد الالكترونز، وعندي فوق another number which is the mass number. الماس نمبر ده هو عبارة عن البارتكلز، عدد البارتكلز اللي موجودة جوه النيوكليوس، والنيوكليوس جواها بروتونز ونيوترونز. البروتونز والنيوترونز مع بعض بنسميهم نيوكليونز. ليه نيوكليونز؟ اللي هم موجودين جوه النيوكليوس، فكلمه نيوكليون جايه من النيوكليوس. فعدد الحاجات او الماس نمبر اللي هو ال 84 ده هو عدد البارتكلز اللي موجوده جوه النيوكليوس، اللي هو بيعتمد عليه الماس نمبر which is the protons plus the neutrons. فالانسر على طول هتكون سي، لان هي اتس دايركت هنا. 84 هو ده الماس نمبر بتاع النيوكليوس نفسه، فالانسر بتاعتي هتكون سي 84 nucleons. The last question number 40 بيقول a radioactive nucleus represents as U92 and 230. زي ما احنا لسه شايفين في السؤال اللي قبليه، 92 هو الatomic number which is the number of electrons او number of protons، لان دايما الاثنين بيكونوا قد بعض، والنمبر اللي مكتوب فوق ده الماس number which is the number of particles اللي موجوده جوه النيوكليوس، والنيوكليوس جواها neutrons and protons. Which row represents another isotope of the same element. الايسوتوب يا جماعه بيكون نفس الاليمنت بالظبط، والاليمنت بيعتمد على الاتوميك نمبر، فلازم يكون عنده نفس الاتوميك نمبر اللي هو الرقم اللي مكتوب تحت. لو ما عندوش نفس الاتوميك نمبر يبقى ده مش نفس الاليمنت. ممكن يكون عنده نفس الاتوميك نمبر بس رقم تاني مختلف في الماس نمبر، وده اللي بنسميه ايسوتوب. فالانسر هنا على طول عشان يكون نفس الاليمنت سيم اليمنت لازم يكون عنده نفس النمبر اوف بروتونز او نفس الاتوميك نمبر اللي موجود، اللي هو الرقم اللي موجود تحت اللي هو 92. اي حاجه تانية ممكن تكون اي رقم تاني مش مشكله، بس اهم حاجه اللي بيحدد نوع الاليمنت هو الاتوميك نمبر او النمبر اوف بروتونز او النمبر اوف الكترونز، لان الثلاث حاجات دول هما حاجه واحده، هما نفس الحاجه. النمبر اوف بروتونز بيساوي النمبر اوف الكترونز، والاثنين دول مع بعض بنسميهم الاتوميك نمبر اللي هو دايما
بيتكتب تحت. فالانسر بتاعتي هتكون سي بغض النظر عن الارقام اللي مكتوبه على اليمين، لان ده الماس نمبر، وممكن يكون عندي different masses لان النمبر بيعتمد على النمبر اوف نيوترونز اللي موجودين جوه النيوكليوس بتاعتي. فالانسر هنا هتكون directly C. And this is the end of part 4, which is the final part of June 2018 exam. If you have any question, leave it in the comments below. I'll be happy to answer you. For more videos, subscribe to my channel. If you need more engagement, like my Facebook page that you'll find the link for in the description below. If you feel that this video is helpful, please share it with your friends. Also check the other videos in my channel for other tests and exams. Enjoy learning and see you in the next video.